وخر توخر. يا قطع طلعنا برايتي فيك الكعبة. العفو العفو، انا اسف يا معود، انا اسف والله. طبعا المايك ب 250,000. اسف اسف. هذا لوليله. السلام عليكم يا شباب، شلونكم؟ شلونكم؟ خرجتكم فيديو جديد وياكم دودي. okay يا شباب، طبعا اليوم فيديو شقاقي الله وكيلكم. طبعا قبل كل شيء انتم راح تعرفون شنو فيديو اليوم، ما دام بيها اكل انا احب هيج فيديوهات فيها الاكل. طبعا صار لي هواي ما ماكل حلويات، اليوم راح نكسر ال diet وناكل حلويات على مودكم. شوف راح اكسر ال diet على مودكم. المهم يا شباب، طبعا كلكم تعرفون حسن عادل، هذا نقص منه 500، يجرب ارخص اكلات، انه حتى لو اكله مثلا ب 500، يعني ب 500 اكله يسوي لك اكله فد شيء. انا ما مجرب ان الله وكيلكم، والفيديوهات ما شايف عليها فيديوهات هواي، يعني ما ادري اكلات طيبة ومو طيبة، انا بس جبت الغراض. طبعا اهم شيء بيه هو رده فعله، يحسسك انه الاكلة احسن من اكل امي، ولو ماكو احسن من اكل امي، بس يعني خلينا نشوف. طبعا اهم شيء بيه هو رده فعله، من ياكل الاكلة قبل يسوي شيء يقول ضيب ضيب ضيب، يعني حتى لو الاكلة مو طيبة هم تقول طيبة، لازم طيبة، لازم اجربها. المهم يا شباب، طبعا ننتقل لاول وصفه، let's go. خلينا ننتقل من لا اول وصفه منا، خلينا نروح ننتقل لاول وصفه. ايش في هذا؟ مو طبيعي كذب، لا منا ولا منا من الوصفة، راح اشوفها بالموبايل. okay طبعا اغلب الاكلات انه ما جبت نفس الشيء. 500 تقدر تسويها هاي الاكلة. جيب هذا البسكت، فتحه، جيب موطه، سويها نفس هيك. ضيم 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 ضيم، طرقاعه اصلا. طبعا بدل ما جبت بسكت ما ادري شنو هذا، رحت تجيب اوريو بس هم ما لقيت اوريو، انه جبت هذا البسكت ما يسمونه بسكت ساسبو. ساسبو او ساسبو، هذا معروف ساسبو عمي، سو فوكس ساسبو. wow، خل اروح اجيب الموطه من الثلاجة واجيكم. شنو بعدكم هنا؟ خل اخذكم وياي، تعالوا. على يوم اسوي لكم جولة بال setup، شوفكم يعني كذبك شو ما اسوي. hey boy، شوف شوف وين ضامن، شوف. طبعا مو نفس الموطة بس غلسوا يعني. let's go. السلام عليكم. السلام عليكم. okay okay كي او. طبعا انقلب يا معودين. سابسو ساسبو، لا تفعلوا هذا الشيء بالمنزل، يعني لا تفتحوه بسنونكم، فتحوه بغير شيء، لان بعدين من تكبرون تسوي سنونكم. هاي سامحها من ابوي الله وكيلكم، ابوي كان هيك يقول لي لا تفتح ذن الشغلات. شوف صار بالبيجامه، شوف صار بالبدي، شوف حالي شوف حالي. okay طبعا هاي الموطه شوف مرسوم عليها، مرسوم عليها يعني موطه مرسوم عليها شكل والجوها غير شكل. وين صنعت هاي؟ اكيد صنعت في العراق، من العراق. هاي اذا ما طلعت صنعت بالعراق اترك حتى اليوتيوب. باص صاير بيه بشرفكم. okay طبعا واخيرا جت الكهرباء بعد ما ماعت الموطه، صارت فعل ما ظل. okay طبعا هاي اول وحده فاشلة. دقيقة خلي اجرب هاي احسن، هاي هي جاهزة يعني. انه هي اوريو، بقرا الاسم اوريو وجاهزة، خلي اجرب هاي احسن. الله وكيل الله وكيلكم اجرب هاي هواي احسن. شوف اعتبروا هي هاي نفسها اللي سواها هو، بس هاي double. ضيم ضيم ضيم. لا صدق والله ضيم. اي والله لا صدق، لا صدق والله ضيم. هي هاي جاهزة ضيم. هاي اقيمها 8.5 من 10 او 9 من 10، يعني فد شيء. هسه لازم تروحون تجربوها. ربع دينار؟ okay طبعا اريد اجرب شغله جديدة، قل لي شنو هاي الشغلة الجديدة؟ عندك ربع دينار تريد تجرب شغله جديدة؟ easy حبي، لخبطين مال بيبسي. هنا لك ليمونه. بعيدا عن انه وقع شوية بس نجرب. ضيم ضيم ضيم. حتى القلاص راح اجيبه نفسه. هذا القلاص ابو الجبن اذا تعرفونه، طبعا موجود بكل بيت عراقي، لا احد يقول لي ما موجود عندنا. okay طبعا جبت لكم هذا القلاص، هاي شنو صايرة؟ okay طبعا هذا القلاص اللي حكيت لكم عليه، انه بكل بيت عراقي موجود. لازم اروح اجيب سكينة وجان جبت بس الليمونه. okay ورب ولا اروح اجيب سكينة. okay بيبسي، طبعا هو جايب مو بيبسي، كوكا كولا، ما اعرف الفظ اسمها بس. okay سمعت الصوت اسمع صوت الغازات. Damn. Okay حطيت هواي ولا صراحة تصير. يا الله ان شاء الله ما اسمم، لان هاي التجربة كلش ما واثق من عندها. طبعا ثلج ما لحقت اسوي ثلج، بس نبدي ونقول بسم الله. شنو هاي؟ بيبسي عادي، بيبسي عادي. الله وكيلكم حتى طعم الليمون ما تحس فيه. اول مرة اجرب هاي العين. هاي شنو؟ شو بس هيك يعني؟ هاي العين تبقى بالتشيز بس هيك. ضيم ضيم ضيم. هذا ربع وهذا ربع، ايش قد صار؟ 500. تعال خلينا نجرب شرب هاي 500. جيب فانتا تفاح، جيب هذا العصير مال علج. عصير مال علج؟ شنو هذا عصير مال علج؟ Okay نغير، احنا ما نجيب عصير مال علج لان هذا العصير احسه يمرض. الله وكيلكم. نجرب بسم الله. ضيم ضيم ضيم. مو قلت لكم حتى حفظت بعد مالاته. Okay نفس القلاص حتى بدون غسل لان ما بيها حيل الصراحة. هذا التفاح ما راح احطه وايد ما بيه حيل اشربه. Okay هذا مو تفاح ترى شباب، لا تظنون بي السوء، ترى هذا تفاح. Okay حليب بدل ما عصير مال علج، لان ذاك قلت لكم احسه يمرض. يعني شلون رهمت عصير مال علج؟ كذب والله، لين ما لقيت هالعصير جبت حليب. What the hell، بالونه شلون بسرعة تغير. Okay خلنا نرشي شوي. Okay ما شربه، خليني اشرب الحليب واحدة احسن لي. هاي الوصفة راح اقيمها 0 من 10 قبل لا ابدي. يا رب ما تسمم يا رب. Okay عوزه شوية حليب، طعمه ما ادري شنو يعني، خبطه طعمه. شايف سامعين انتم بالخبطه؟ هي هذا هو الخبطه، انها الخبطه بام عينها. طبعا اول ما تشرب تحس انه هو تفاح، ومن تكمل شرب تحس انه حليب، ما تعرف حليب بس بغازات، ما يعني الطعم ما تعرف شنو. قايمة لانه يعني مو كلش طيب. 5 6 4 5 من 10. Okay طبعا بقى خرب ان بطني قام توجعني يا شباب. مستشفى بسرعة. Okay طبعا بقى عندنا بالنسبة لي اطيب واحسن وصفتين، انه هو اول وصفه بيها شيبس، ثاني وصفه بيها اندومي. Okay هذا الصوص، بلاش هذا الصوص، تعرف نجربه. ضيم ضيم ضيم. مي ونشا ونحطه على النار لمن يوصل بهذا القوام، خليه 10 دقائق على مود يبرد. زبادي، زيت، مي بارد، ثوم، طبعا ندير ملح. هسه تروح تخلطه بالخلاط. طبعا ما عندي دوريتوز، جبت بداله شيبس ليز. okay، نفس الشيء، هو الدوريتوز والشيبس ليز ولد عم. okay، طبعا هاي مال قهوة بس احنا حاطين بيها ملح. غلس اذا شوي شي غلس. طبعا زبادي ونشا ومي، وحطيتهن 10 دقائق ودهن وياهن، حطيتهن 10 دقائق على ما يبردن. okay، ثوم، طبعا ايش راح يصير بي؟ انا المشكلة ما احب الثوم ابد ابد، ما اكله. وملح وشوية مي بارد. اروح احطهن بالخلاط والله يستر من هاي الصوص. okay، طبعا كمل عندنا الصوص، بس شنو هاي؟ طبعا لونه يختلف عن لون الاصلي، الصوص الاصلي. طبعا نسوي ليش لا يطيح، بس شوفوه، يعني شوفوه لونه كانه ما ادري شنو. okay، بسم الله، يا رب ما تسمم. يا اخي صار ساعة اقول طعمه شنو، طلع الثوميه نفسها الثوميه، بس ديش الثوميه بيها مايونيز، هاي ما بيها مايونيز. okay، لا بس طبعا المشكلة بيها ملح هواي. يا اخي خربته من حطيت ملح. تقريبا نعطيه 7 من 10. دومي بالخضروات، خلينا نجربه. ضيم ضيم ضيم، رسميا ضيم. بخيار وقطعة وطماطة، نفس الشيء هم المكعبات. دومي شرط يكون بالخضروات. وهنا تتفرغ، هنا تجيب ليمونة تعصرها. طبعا okay، اخر شيء صارت عندنا مشكله، جيت اسوي هاي الوصفة الاخيرة واكتشفت انه الخيار مخلص، ماكو خيار بس طماطه. لا والله اي والله جديات. طبعا هاي طماطه قطعتها. طبعا اي شيء بي اندومي انا احبه. okay، اندومي نكسره، راح نضيفه للطماطه. خيار اعتبره موجود بس غلسه. ما ننسى اهم شيء بهارات. جبت البهارات عطيته، جبت الليمون، لازم نكثر ليمون. okay، اتوقع انترست ليمون ترس. هاي هنا شوية يمكن ما بيها. okay، انترست هسه. بسم الله، طماطه واندومي. طبعا هو المفروض اكو خيار، بس يعني الخيار اعتبروه موجود. مو قلت لكم انا يا اخي، مو قلت لكم يا اخي اعتبروا الخيار موجود. okay، بسم الله. والله خليني اجرب اندومي واحده. انصحكم تجربون اندومي بس واحده، عفوا الطماطه. perfect انه الاندومي وفوقه ليمون، اطيب شيء هو هذا. okay يا شباب، لم الغراب لا ينكتل. نذب القلاص وياهن؟ لا ننطرد من البيت، الله وكيلك. القلاص مال الجبن ينذب الزبالة، لا انطرد. المهم يا شباب، طبعا هناك وصلنا لكم نهاية الفيديو. طبعا هناك وصلنا لكم نهاية الفيديو. اذا حبيتوا هذا الجزء اسوي لكم جزء ثاني، بس الجزء الثاني لازم نوفر كل الغراض، يعني اوفرهم قبل يوم، لان انا هسه شوية مستعجل على الفيديو. See you and good night.